السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Donc, غنشوفوا في هذا اللايف إن شاء الله هذا l'exercice. Donc, كاين عندنا dans une entreprise, on cherche à minimiser le coût total d'approvisionnement. On veut communiquer les éléments suivants concernant le produit, donc AP. Consommation عندنا فيها 300 لو يعني C égale à 300 en 360 jours يعني راه T كتساوي 360 نهار. Donc le coût de passation هو P donc 450 درهم par commande و le coût de stockage هو 0.10 par jour يعني راه كاين عندنا هو يعني كي قلنا بنسبة يعني ال S صغيرة يعني مينيسكول كتساوي 0.10. Donc بالنسبة للترافاي à faire قال لنا selon le modèle. Donc selon le modèle de Wilson, pour que le coût total donc soit minimum, calculer la quantité commandée, le nombre de commandes et en plus donc بالنسبة يعني قالوا لنا يعني la quantité commandée, la durée entre deux commandes etc. Donc هادو سي يعني les questions ديال l'exercice ديالنا. Donc بالنسبة les questions ديال l'exercice ديالنا هما هادو. Alors بالنسبة la méthode pour calculer donc إلا باغي نحسبوا يعني la méthode ديالنا شنو كنديروا يعني راه كاين عندنا يعني plusieurs formules pour يعني bien sûr pour calculer هاد les différentes يعني quantités et le nombre de commandes plus la durée entre deux commandes. دونك هنا عطاونا بالنسبة لي زانفورماسيون قالوا لنا سي كتساوي 300 تي كتساوي 360 او اس كتساوي 0.10 وكذلك بي كتساوي 450. دونك هنا قال لنا حسب ليا يعني لو كو يعني لا كونتيتي كوموندي ou le nombre de commandes ou la durée entre deux commandes. Alors, donc, pour calculer les différentes ou bien les différentes questions, donc خصنا نستعنوا بالنسبة يعني لي فورمول اللي كاين عندنا. دونك بالنسبة لي فورمول هما هادو يعني في حالة إلا باغي نحسب دونك راه يعني كاين عندنا جوج ديال لي ميثود، يا اما غنديروا لا ميثود الاولى او بيان لا ميثود الثانيه. دونك غادي نستعملوا باغ اكزومبل يعني لا بروميير دوزيام ميثود هو لو نومبر دو كوموند. دونك بالنسبه في حاله الا باغي نحسبوا لو نومبر دو كوموند كتكون عندنا فيها جوج ديال لي ميثود. كاينه يا اما ان كتساوي سي على كيو او بيان يعني كتساوي ان كتساوي لنا غاسين ديال سي فوا تي فوا اس على 2 بي. علاش؟ لانه كي ما كايناش عندنا وبالتالي غنحسبوا يعني بدوزيام ميثود. دونك ان كتساوي الغاسين دو سي فوا تي فوا اس ديفيزي بار 2 بي. دونك ايغال غاسين دو 300 فوا 360 فوا 0.10 ديفيزي بار 2 فوا 405. علاش؟ لان كاين عندنا في ليكزارسيس يعني سي هي 300 و تي هي 360 و اس هي 0.10 او بي هي 405. دونك هنا بالنسبه كتساوي لنا بيان سور 4 كوموند. دونك علاش؟ لان خرجت لنا 3.65 وبالتالي راه كنقولوا الشركه راه دارت لنا 4 ديال لي كوموند ماشي 3.65. علاش؟ لانه كي قلنا يعني لا كوموند مثلا الا كانت عندنا فيها يعني المره الاولى درنا فيها 100 برودوي، الثانيه 100 برودوي، الثالث 100 برودوي، والرابعه درنا فيها غير 70 برودوي. دونك هنا راه كتسمى عندنا ثلاثه ديال لي كوموند، ولكن راه الاولين فيهم 100 والثانيه غير فيها 70. الا بينا نحسبوا سولون لا كونتيتي غتجينا الفاصله. الوغ دونك هنا كي قلنا لا كونسوماسيون فيها 300 و تي كتساوي 360 ولو كو دو باساسيون فيها 450 وبالنسبه لو كو دو ستوكاج هو 0. دونك 0.10. دونك هنا بالنسبه يعني لا ميثود. الوغ دونك بالنسبه لينا في حاله الا باغي يعني نحسبوها يعني بالنسبه لو ديلي اونتر دو كوموند. دونك راه لو ديلي اونتر دو كوموند كناخذوا تي ديفيزي بار يعني تي ديفيزي بار ان. دونك راه تي عندنا هي 360 يوم في العام كنقسموها على ان هي 4 وبالتالي كتعطينا 90 يوم يعني او لا 3 اشهر. دونك هذا بالنسبه يعني ليكزارسيس يعني السؤال الثاني. بالنسبه للسؤال الثالث قال لنا كونتيتي ا كوموندي. دونك راه كيو كتساوي لنا سي مقسومه على ان. دونك كيو كتساوي سي مقسومه على ان. دونك بالنسبه للسي على ان دونك هنا راه كاين عندنا سي هي 300 و ان هي 4 يعني كندير 300 مقسومه على 4 تعطينا 82. دونك ها هي فين كاين عندنا ان كتساوي الغاسين ديال سي فوا تي اكسيتيرا. دونك هنا راه كاين عندنا سو فورم ديال لي ميثود. الوغ دونك هنا راه كاين عندنا يعني كندوزو في دوزيام يعني في لا بروميير ميثود
كاين عندنا كيو لو ايكونومي كتساوي كيو كتساوي غاسين ديال 2 فوا سي فوا بي على مقسوم على تي، يعني الدوزيام ميثود. الوغ بالنسبه هنا في حاله عندنا سي قلنا هي 300 و بي عندنا فيها 405 و تي يعني تي عندنا فيها 360 و اس هي 0.10. يعني الا باغي نحسبوها كنديروا يعني الغاسين ديال 2 فوا 300 فوا 405 ديفيزي بار 360 فوا 0.10 دونك غتعطينا 82 اونيتي. دونك راه اونفيرون ديال 82 وحده اللي كتدير لنا بالنسبه للشركه. الوغ بالنسبه للنومبر دو كوموند ان دونك كيساوي لنا 300 لو، يعني كناخذوا ان هي قلنا سي مقسومه على ان على كيو، دونك سي على كيو. الوغ سي فيها 300 و كيو فيها 82، يعني كناخذوا يعني 300 مقسومه على 82 غتعطينا 3.65، وبالتالي راه هي لا ميثود. يعني الا رجعنا للكور ديالنا راه هذوما لي ميثود ديالنا باش غادي نحسبوا يعني بالنسبه ان راه هي سي على كيو. دونك هنا عطاتنا سي على كيو هي 300 مقسومه على 82، دونك تساوي 3.65 انفيرون ديال 4 كوموند، يعني تقريبا 4 ديال لي كوموند. بالنسبه لو ديلي اونتر دو كوموند راه هو دي كتساوي تي على ان. دونك تي هي 360 مقسومه على ان هي 4، دونك 360 مقسومه على 4 هي 90 يوم، وبالتالي راها 3 اشهر. دونك هذا هو بالنسبه يعني دونك بالنسبه للجواب ديال السؤال الثاني ديالنا. دونك هذا بالنسبه يعني لا ميثود ديال دوزيام ميثود. كنتمنى انكم تكونوا يعني فهمتوا بالنسبه هاد لا ميثود. دونك بالنسبه هاد لي دو ميثود بالنسبه يعني اون باس يعني دوزيام اكزارسيس. Donc, le deuxième exercice, la consommation annuelle d'une matière M est de 1200 unités à 4 dirhams l'unité. Le coût de lancement ou de passation par commande P est de 60 dirhams. Le coût de stockage représente 9% de la valeur de la consommation. Donc, on a déterminé le nombre optimal de commandes N pour la période et en déduire le lot économique ou bien Q économique donc et la durée entre deux commandes. Donc هنا بالنسبه يعني هاد لا ميثود اول حاجه بالنسبه غادي نحسبوا يعني بالنسبه الان ديالنا. دونك راه غادي نعطيكم نخلي لكم واحد 10 مينوت حتى تجاوبوا على هاد ليكزارسيس، ومن بعد غادي يعني نشوفوا لا كوريكسيون ديالنا ديال يعني ديال هاد ليكزارسيس. دونك حاولوا انكم تخرجوا بوحديتكم، ومن بعد يعني غادي نحاولوا اننا نشوفوا لا كوريكسيون ديالو. اوكي بالنسبه لعثمان مزيان صافي يعني فهمتي معنا. بالنسبه ل 60 يعني خرجت لك 60 في الاولى اون فافوار، لانه تو سامبلومون بالنسبه يعني الثانيه اللي كاين عندنا شنو كاين فيها. يعني الا باغي نحسبوا لا ميثود ديالنا دونك دونك بالنسبه ان الا باغي نحسبوا الان راه كنستعملوا دوزيام ميثود. دونك دوزيام ميثود شنو فيها؟ كاين عندنا لا كونسوماسيون كنديروا 2 يعني سي فوا يعني كنديروا سي فوا تي فوا اس ديفيزي بار 2 بي. ولكن هنا كاين عندنا لا كونسوماسيون انويل، يعني هنا لا كونسوماسيون في 360 يوم، يعني ما كناخذوهاش كناخذوا غير لا فالور ديالها ديريكتومون. دونك كناخذوا لا فالور ديال هاد ليكزارسيس، يعني كناخذوا 12000 ديال لا فالور ديال يعني لا كونسوماسيون كنضربها في 4 دراهم في كل كونسوماسيون. دونك وكنحسبوا بيان سور بالنسبه ليكزارسيس ديالنا كنضربوها في 0.09، دونك راه كتعطينا مقسومه على جوج في 60 غتعطينا 6 ديال لي كوموند. دونك بالنسبه لو ديلي اونتر دو كوموند راه قلنا كنديروا دي، دونك دي كتساوي تي على ان دونك ان حسبنا 6 و تي هي 360 لانه سنه كامله، وبالتالي كنديروا 360 مقسوم على 6 دونك كتعطينا يعني الا جينا نحسبوها يعني بالنسبه لي فالور دونك اعتذر. الوغ بالنسبه يعني الكالكول ديالنا قلنا كناخذوا يعني لا كونت يعني لو ديلي اونتر دو كوموند هو دي كتساوي تي على ان، يعني كتساوي 360 مقسومه على 6 كتعطينا 60 يوم. بالنسبه لا كونتيتي ا كوموندي دونك لا كونتيتي ا كوموندي كيو كتساوي سي مقسومه على ان، دونك سي هي 12000 وكنقسموها على ان باش تعطينا يعني ديريكتومون يعني شحال هو لو توتال. الوغ بالنسبه لكيو كتساوي 12000 مقسومه على 6 هي 2000 اونيتي بار كوموند اللي كنديرو في الشهر يعني في العام كامل، يعني 2000 وحده في كل كوموند. بالنسبه لا فالور
دو لو ايكونوميك، الثمن ديال هذاك الشيء اللي كنشريو، وكناخذوا لا كونتيتي يعني كي، وكنضربوها في لا فالور يعني في الثمن ديالها هو 4 ديال الدراهم. دونك كناخذوا 2000 مضروبه في 4 تعطينا 8000 درهم، ماشي في الاورو تما، يعني 8000 درهم بالنسبه للتوتال ديالها. الوغ في حاله الا باغي يعني دونك الا باغي نشوفوا لو كو دو باساسيون قلنا هو يعني بي فوا ان، دونك كنديروا دونك بي فوا ان هنا. علاش؟ الا باغي نصايبوا باغ اكزومبل يعني بالنسبه يعني لو غرافيك ديالنا راه كنديروها بدلاله ان، يعني اكس كنديروا فيها ان، وبالنسبه لايكغيك كنديروا فيها لو كو. علاش؟ لانه لو كو دو باساسيون هو ايكغيك 1، ولو كو دونك لو كو ديال دو ستوكاج كنديروا فيها ايكغيك 2، وبالتالي كنجيو هنا يعني ايكغيك 1 كاين عندنا قلنا هو ان فوا بي، دونك بي راه حسبنا فيها 60 اللي عطاونا في ليكزارسيس، وكنديروها هي 60 فوا ان. بالنسبه لايكغيك 2 كنديروا يعني 12000 كنضربوها بيان سور، هو كاين عندنا يعني بي هي 60 كنحسبوها يعني كنحطوها ديريكتومون بالنسبه لان فوا 60. دونك بالنسبه يعني الدوزيام اكزارسيس اللي كاين عندنا يعني كنديروا لو كو دو ستوكاج، دونك لو كو دو ستوكاج كنديروا هو ايكغيك 2. دونك راه ايكغيك 2 الى دونك الى جينا رجعنا ليكزارسيس ديالنا يعني رجعنا لي دوني، دونك راه هما هادو اللي كاين عندنا. دونك راه كاين عندنا ايكغيك 1 وكاين عندنا ايكغيك 2، دونك باش نحسبوا ديريكتومون ديالنا، وبالتالي يعني كنعوضوا بالنسبه للسي كنعوضوها بشحال كاين عندنا فيها التوتال، وبالنسبه يعني ها هو ايكغيك كتساوي تي فوا كيو ديفيزي باغ 2 فوا اس. دونك هنا تي كنحاولوا نعوضوا تي ب 360، وهنا يعني خصنا نحسبوا بالنسبه لان، يعني ان الا باغي خصنا ضروري ندخلوها بالنسبه يعني في ليكزارسيس ديالنا، وبالتالي دونك راه غتعطينا 1200 فوا 0.36 مقسومه على جوج في ان، دونك كتساوي 2 دونك 2160 مقسومه على ان. دونك بحيث انه لو كو توتال قلنا هو ايكغيك 1 بلس ايكغيك 2، دونك كنحاولوا اننا نديروا ايكغيك 1 و ايكغيك 2 كنجمعوا يعني لو كو دو باساسيون 60 ان زائد 12 2160 مقسومه على ان، وكتعطينا لو كو توتال. بحيث اننا الا باغي نرسموا لهاد لا كورب ديالنا كنعطيو الان عدد وكنخرجوا شحال غادي يخرج لينا في لو كو. يعني هنا كيكون عندنا يعني على حساب لو كو ديالنا. مثلا الا عطينا يعني ان 6 راه في الكو توتال دونك لو كو توتال كتعطينا فيه 700، وبالنسبه لو كو دونك لو كو دو لونسمون او بيان دو كوموند غتعطينا فيها 350، وبالنسبه يعني لو كو دونك دو ستوكاج عطينا 350، دونك 350 زائد 350 غتعطينا هي يعني بالنسبه دونك 350 و 350 هي 700. اوكي بالنسبه لعثمان قال لك ما عنده حتى شي سؤال. بالنسبه للناس اخرين سي بون. بالنسبه لجنان ودونك انس وحمزه يعني كلكم فهمتوا. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا بالنسبه لهاد لا ميثود، لانه غير على شكل ديال لي فورميل خصكم تراجعوا هاد لي فورميل اللي يكونوا حافظينهم، وبالتالي يعني لي زيكزارسيس على حساب السؤال ديالو غيكون يعني خصكم غير تستعملوا هذوك لي فورميل ديالنا. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.